السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو، ان شاء الله اللي غادي تكون بسيطة. غادي نشوفوا فيها ال function في ال PHP. ال function هي واحد الحاجة اللي بسيطة، ال syntaxe ديالها بسيط. غتلاقى معها بزاف د المرات وغادي تحتاج لها بزاف في ال PHP، وخصوصا نهار تبدا تخدم بال framework ديال PHP اللي هي Laravel. غادي تلقى بزاف هاد ال plan ديال function، غادي تبقى تخدم بزاف public function. المهم، على العموم نعطيها لك باختصار، هي واحد ال méthode اللي كتقدر تخدم بها بزاف ديال المرات، كدير في وسط منها الكود اللي بغيتي وكتعيط ليها وقت ما بغيتي، واللي زوين فيها انك كتقلل من تكرار ال code. Donc مزيان، غادي نشوفو هاد ال function هادي وغادي نشوفو ال syntaxe ديالها وغادي نافيشيو واحد ال echo بطريقة اللي بسيطه. OK، دابا غادي نديرو هنايا باش نقدر انني ندير واحد ال function، غادي نكتب هنايا function على الشكل وكنعطي السمية ديالها، نسميها انايا text على هاد الشكل. نهبط هنا، نفتح اللامات هنايا في وسط من هاد la fonction هادي كدير اللي بغيتي. هنايا انا غادي afficher مثلا واحد ال message، ياك؟ انا غادي afficher مثلا ال echo وغادي ندير hello world بحال هكا وندير point virgule. هنايا الدراري، باش نشرح لك الكود مزيان، كيف كتلاحظ معايا هنا درت echo. هاد echo هادي راه ما غاديش تافيشا ليا بحال هكا. الا جيت هنايا وريفريشيت ما غادي تافيشا ليا والو واخا داير هنا echo. خصني ضروري حتى نعيط على هاد la fonction هنايا عاد باش تافيشا ليا. مزيان، يعني ديما عقل، دير في بالك بلي ال fonction كتعطي السمية ديالها، كتحل الاقواس، كتهبط، كتفتح اللامات، كدير الكود اللي بغيتي هنايا، اللي بغيتي. المهم، حنا غادي نديرو مازال واحد المثال في واحد العملية حسابيه بسيطة غادي نديروها دغيا ان شاء الله. دابا باش نقدروا نافيشيو هاد ال fonction هادي ساهله، نجي هنايا مثلا، انا محتاجها، اعتبر معايا انا كاين هنايا كنقاد شي حاجة ومحتاج لهاد la fonction هادي باش نافيشي بها هاد ال echo. نقدر نجي لهنا وندير text اللي هي ديك la fonction، وندير ليها بحال هكا ونحل اقواس وندير point virgule. الا جيت هنا افيشيت، هي بات afficher لي hello world. OK، let's go نديرو واحد la fonction هنايا اخرى، نهبطو نديرو هنايا numbers مثلا، numbers على هاد الشكل، ونديرو ليه هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. OK، دابا اجي نافيشيو هنايا ونديرو numbers، numbers هاهي راه بطلع ليا، حل الاقواس، point virgule ديالك، ها هي طلعت. بلاتي ندير هنايا واحد ال br بيناتهم باش ندير السطر، br، هاي hello world، وهنا يطلعوا لي الارقام بحال هكا. وكتبقى غادي وانت كدير في les fonctions ديالك، اي fonction كدير في وسط منها الكود اللي بغيتي وكتعيط عليها وقت ما بغيتي. OK، مزيان، اجي دابا نديرو لهادشي commentaire. ها هو، الا بغيتي تصورو صورو باش تقدر تخدم عليه ولا اللي بغيتي، اللي بان لك ديك الساعات. اجي دابا نديرو واحد la fonction كنقدرو نحسبو بها واحد العملية حسابيه، ندوزو عليها دغيا دغيا، بسيطه. اول حاجة غادي نديرو، غادي نديكلاريو la fonction ديالنا، غادي نسميوها somme، يعني كتجمع لينا المجموع. هنا غادي نديرو les paramètres، غادي نديرو واحد la variable اللي هي $x ونديرو واحد la variable اللي هي $y. OK، على الشكل هذا غادي نهبطو كيف العادة، نحلو اللامات ديالنا، وهنايا غادي نحتاج لواحد la variable جديدة اللي هي results، $results كتساوي لينا هاد les paramètres x زائد y، $x زائد $y، point virgule. وهنايا غادي retourner ليا هاد ال result هذا على هاد الشكل، point virgule. مزيان، هنايا راه درت باش نشرح لك الكود مزيان، قلت لي هنايا fonction اللي هي somme، ودخلت في وسط منها هاد les paramètres اللي هي x و y، ودرت ال result. اللي هي x dollar x زائد dollar y، كت retourner لي هاد ال result هذا، المجموع ديال هاد الجوج. OK، مزيان. donc انا هنايا باش نقدر نعيط على هاد la fonction هادي ونحسب بها اي حاجه بغيت، غادي نجي لهنايا وغادي ندير واحد l'écho وغادي ندير هنايا les apostrophes ديالي وغادي ندير هنا 10 زائد 10 كتساوي ليا، وهنايا غادي ندير espace، نجي هنا ندير point، وهنايا غادي نعيط على la fonction اللي هي somme، ها هي، وندير في وسط من هاديك الساعات هاد 10 اللي كتبت هنايا texte فاصلة 10، ونجي هنا ندير نقطة ونحل عاوتاني les apostrophes وندير في وسط منهم br ديالي بحال هكا. عفوا، clavier عندي AZERTY، داكشي علاش نبقى نبدل في اللغة باش يلا انني ن afficher المسائل. donc مزيان، انا الا جيت refresh يت انا راه غادي يحسب ليا هاد 20. هادي كيفاش دارت تحسبات؟ هنايا عيطنا على la fonction اللي هي somme. كيف شتي هنايا، هاد la fonction اللي هي somme راه كتاخد هاد les paramètres هادو، هاد x وهاد y، كتاخدهم اللي هما انا اللي حطيتهم لي هنايا، وكتدخل لهنايا، كتمشي لل result اللي كتساوي لينا هاد x زائد y، وكت retourner ليا ال result اللي هو هذا 20. مزيان، دابا راه تقدر دير اي عمليه حسابيه كيف ما بغيتي. اجي نديرو واحد العمليه حسابيه اخرى بحال هادي. هنايا كيف كتشوف معايا، جي نبدلو هادو. باش تقدر دير هاد ال plan هذا راه تقدر دير غير shift alt والسهم لتحت في ال clavier عندك وتبدا ت copier ديك السطر ويتحط تحت منه. مزيان، اجي هنا نبدلو، نديرو هنايا مثلا 25 وهنايا 25 وهنايا عاوتاني 25. ضروري هادو قاع اللي عليهم كلشي 25، هادو هما اللي كياخدو هاد les paramètres، كياخدو هاد الارقام وكيجي هنا كيدير العمليه الحسابيه ديالو. OK، اجي هنا refresh ينا، تعطيني 50. مزيان، درنا هنايا 100، بلاتي نخليها، ندير سطر اخر بحال هكا، غندير هنايا 100 وهنايا 100، هنايا حتى هو 100 وهنايا 100. إلا جيت غادي ت afficher ليا 200. مزيان، وهكا تقدر ديرو مع جميع العمليات اللي بغيتي ديك الساعات نتايا وغادي يت afficher او ليك. المهم هادي هي la fonction، هكا ك déclarer، كدير فوسط منها الكود باش كيت exécuter ليك وديك الساعات كت afficher ه. ضروري تعيط على la fonction، راه عيطنا عليها، شتيها somme. so هادشي اللي كان في هاد la vidéo، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.